كملتي مي هون نزلي. مي. ايه voilà voilà. مي. وطي راسك، عينيك وطي plutôt. مي. Direct. مي. Arrière. مي. Allez. مي. مش معقول. يلا مسكيها. مي. Direct. زيت الطريق، بعد بدي وحده. مي. برافو. هلا قلبي زيت ال énergie. مي. Ne ferme pas. والمي؟ بسكر الأ. بتعرفي ليه سكرتي الأ؟ لأنه المي الآخر مي كان Arrière. Voilà، bravo. OK. Bonjour. OK. مي. مش arrière حبيبتي، تقدري تمسكي الأ بصير بتسكريها. مي. Voilà. Ne ferme pas le A. اوعى، خليكي هيك. مي. إيه بس لفظك أ. ما عم بحس انه mon problème مع الأ، ما عم بحسه. بعد لهلا ما حسيتي. كيف عم بح عم تلفظي. بلفظ. ليكي لفظتي كثير منيح تحت، mais en haut بلش يجي ها. Voilà، بس بال tête مش بال poitrine. Poitrine خلص، tu as traversé ce stade. فرقت. وبعد فيك بكره بتصير نت. وطي راسك. Ne ferme pas ton A. Reste comme ça. عم بينزل تمك. Quand tu termines ton mais, tu fais ça. Ah, c'est ça. Elle a découvert ça. إن شاء الله. يلا. يلا. شوفي شو بيبينوا على ال prime. نزلت شوي. اسمعي اسمعي، non، لا لا لا، هذا كله هوا يعني قاشطة. مي فرقت. فا دختي؟ لا. وطي راسي. Pas la note. دغري. أحلى كتير. بعد عندها هوا بال هن النوتات، quelques notes ici. بس اسمع. تحت صارت très très bien. وقتها تصير ال position محلها بيروح وحده الهوا. كله بيروح. لا، هي عم تصيبها بال position، بس بعد الصوت ما ظهر كله لبرا. C'est pas net يعني. C'est pas net، ايه. لا، نزلت. Reste comme ça. Voilà. Tu dois contrôler ça. Arrière. منعيدها. مي non؟ ورا. ورا، برافو. مي كمان رخيتيها، ارتاحي نكزة، نكزة. OK. نكزة ça fait du bien. كمان رخيتي. ليكي ميم سكتة. بس ما تسكري. ايه. عم تنزل الآ، عم تعملي مي هيك توصلي للآ، regarde في سا. هول عم ينزلوا. OK. مي arrière. مي مي ورا. مي Ça c'est très joli. يلا. Non. رخيتي. اخ. هون الشغل بقى. نزلت. هون بدهم يضلوا. Le contrôle c'est là. Mets devant.